صباح الخير دكتور محمد، أتمنى لك يوم جيد. متشكر. صباح الخير. أجريت لك عدة فحوصات خلال نومك للإطمئنان على صحتك. طيب تمام، وإيه الأخبار؟ أغلب التقارير تشير إلى أنك بخير. طيب وأنا جدولي النهاردة فيه إيه؟ الأربعاء 20 من مايو لعام 2020، أنت على موعد مع تصوير حلقة مناقشة مسلسل النهاية. طيب تمام، استعدي بقى، النهاردة هتساعديني في كتابة السكريبت، يعني مش عايز الناس تزهق. لا تقلق، فأنت تقوم بعمل جيد. طيب يلا ابدأي، خزيني في الذاكرة عندي معلومات عن المسلسل لحد ما أشوف كنت ببدأ الحلقة بقول إيه. جاري تخزين البيانات المتاحة عن المسلسل. هو أنا كنت ببدأ الحلقة بقول افتكرت، معاكم محمد العزبي من بره الاستوديو. موسيقى التتر لهشام خرمة. هشام مؤلف مصري قضى جزء من حياته ما بين أكتر من دولة، وده أكيد أثر على شخصيته وأسلوبه في التأليف. الموسيقى اتعملت بفورم اسمه A-B-A-C، والفورمز دي بتقسم العمل لأجزاء وبتحدد شكله، والفورم ده بالتحديد منتشر جدا في صناعة المين ثيم للأفلام، وكمان بيستخدم بشكل كبير في صناعة الموسيقى والأغاني لفرق الأندرجراوند. وزي ما ناقشنا تتر مسلسل سلطنة المعز، واللي بالمناسبة تقدر تشوفه من الآية اللي تظهر لك فوق، تعالوا برضو نناقش تتر مسلسل النهاية بنفس الطريقة. هشام بدأ موسيقى التتر بإنترو صغير مبني على صوت درون في الخلفية، ومعاه مجموعة مؤثرات صوتية، سواء بقى إيقاع، كورال، أصوات إلكترونية. وعلشان يخلي الطبيعة الشرقية تظهر من أول التتر، فبيطعم البداية بنغمات من العود بشكل بسيط. بعد كده بيدخل على الفكرة ايه، ودي هتلاقيها سيمترية قوي، عبارة عن جملة بلحن وإيقاع بيتكرر باستمرار. والسيمترية تعتبر هنا ميزة لأنها مناسبة جدا لفكرة المسلسل وخصوصا الروبوتس. أعتقد أن كلماتك تحمل إهانة لي. لا بقولك ايه، أكيد ما أقصدش. وبعدين أنا النهاردة هجيب سيرة روبوتس كتير، مش هينفع كل شوية تقطعيني، خلي الحلقة دي تعدي على خير. الجملة الإيقاعية تقدر تعتبرها مزج ما بين البوب والروك ميوزك، والآلات اللي استخدمها هشام هنا هي الأورجانيك درامز، ودي آلات بتتصنع من مواد الطبيعة الخام، وعلشان كده بتدي إحساس كبير بطبول الحرب. ومع الإيقاعات بتظهر أصوات من آلة اسمها سينسايزر، ودي بتلعب هارموني بسيط بصوت موجة نقية ما فيهاش تفاصيل كتير. وفي نفس الوقت بتدخل الوتريات علشان تقول التيمة الرئيسية. بعد كده بيزيد التفاعل على التيمة، بيدخل أصوات إيقاعية من خامات معدنية، ومعاها الصوت الغليظ البيز اللي بيخش يملى أرضية الإيقاعات، واللي برضو مصنوع من آلات السينسايزر. ومع التفاعل ده هتلاقي صوت الوتريات بقى حاد أكتر، بيغني مع الوتريات العود والبيانو. وفي نهاية التيمة دي بتدخل أصوات كورال وأصوات غنى فردي علشان تكتمل الفكرة وتسلم للفكرة دي. في الفكرة دي المزيكا بتبقى أهدى شوية، وده بسبب طبيعة الآلة اللي هتخش تقول السولو، وهي آلة العود. وفي الجزء الثاني من السولو بيدخل أصوات كورال بس بصوت مش عالي، وبعد كده تدخل وتريات علشان تلعب إيقاعات في المنطقة الحادة.
في نفس الوقت اللي بيدخل فيه صوت نسائي بيقول لحن بنغمات طويلة. ونرجع للفكرة ايه، بس المرة دي بشوية تغييرات بسيطة في التوزيع. فبعد ما كان الهارموني بيتلعب بصوت بسيط بيدخل عليه صوت جديد اسمه FM، وده اختصار لفريكوينسي موديوليشن. وبالنسبة للغنى اللي بتقول الوتريات والبيانو والعود هيزيد عليه آلتين. الآلة الأولى هي جلوكنسبيل، وهي آلة إكسليفون صوتها زجاجي أكتر. والآلة التانية واللي ما نقدرش نعتبرها آلة واحدة هي مجموعة آلات النفخ النحاسية واللي بنسميها براس، ودي مش بتقول كل التيمة لكن بتقول أجزاء منها. ولو رحنا للفكرة سي هنلاقي الفكرة على غير المعتاد ما بتقفلش بتفاعل كبير، بالعكس المقطوعة بتبدأ تكون هادية أكتر. والسولو هنا لآلة الساكسفون مع إفكت اسمه أوتوا، وده بيخلي صوت الآلة مهزوز. كمان استخدم هشام أصوات ريفيرس، وده عبارة عن أصوات بعد ما بتتسجل بتتعكس علشان تبدأ من النهاية للبداية، وده بيدي انطباع إن في حاجة غريبة في الزمن. تعليقي الوحيد إن جملة العود كان ممكن يكون لها دور أكبر من كده. أعتقد إن الجملة كانت ارتجالية بشكل مبالغ فيه. كنت أتمنى إنها تكون بفكرة لحنية متكاملة، لأن ده أكيد كان هيضيف للعمل. طب ينفع تكون وصلت في الفيديو لحد هنا ومنزلتش لسه اشتركت في القناة؟ انزل اشترك واعمل لايك وتعالى نتكلم عن المسلسل نفسه. فكرة المسلسل ليوسف الشريف، وتنفيذ القصة كان للمؤلف عمرو سمير عاطف. عمرو سمير عاطف للثلاثة اللي لسه ما يعرفوهوش بدأ حياته مع أطفال جيل التسعينات مع 2 من أشهر مسلسلات الأطفال، بكار والسندباد البحري. ده غير إنه شارك كمان في كتابة مسلسل عالم سمسم. ومن أشهر أعماله في السينما فيلم ولاد العم لكريم عبد العزيز وشريف منير ومنى زكي. كمان للمؤلف دور كبير إننا نشوف مسلسلات سيت كوم مصرية، واللي بدأها مع مسلسل تامر وشوقية، وبعد كده مسلسل راجل وست ستات ومسلسل العيادة. كون عمرو سمير عاطف مع يوسف الشريف ثنائي دايما بيقدموا لنا أعمال بتكون من أهم المسلسلات في الدراما الرمضانية كل سنة. قصة المسلسل بتحصل بعد 100 سنة من دلوقتي، بعد انهيار القيم وانتشار الجريمة، البيوت اللي انهارت بعد موت أسر كاملة، الحروب والأزمات الاقتصادية اللي بتخلي الحياة أصعب يوم بعد يوم. ده غير ظهور شخصية المنتظر واللي بتظهرها أحداث المسلسل في القرن ال21 والقرن ال22 من غير ما يبان عليها حتى ملامح تقدم العمر. أحداث المسلسل بتعتمد على فكرة استنساخ الروبوت من الإنسان. مش بس كده، خيال المؤلف وصلنا إن احنا نقدر ننقل وعي الإنسان للروبوت. المسلسل بيظهر لنا مخاوفنا من الروبوتس على إنها اتحققت، وعلشان كده احنا اتخلصنا منهم، أو كنا متخيلين إن احنا اتخلصنا منهم. كمان في أبعاد مختلفة بتحصل في بلد تانية بتستهدف ذهن الإنسان علشان يساعدهم في تحقيق اليوتوبيا بتاعتهم. المسلسل أخد أبعاد كتير، ودي حاجة كويسة لأنها بتزود عنصر التشويق والإثارة. هو أنت كنت قلتي لي أحداث المسلسل بتدور فين؟ تدور أحداث المسلسل في القدس بعد تحررها بسنوات، ومدينة الواحة يوتوبيا المستقبل، بالإضافة إلى مدينة القاهرة في عصرنا الحالي والذي يعتبر ماضي للمستقبل. أطراف الصراع في المسلسل كتيرة ومتشابكة. صراع قوي زي سباق تصنيع الأسلحة ما بين التكتلات والواحة، الصراع الطبقي بين الفقراء والأغنياء، الصراع اللي بيدور بين الموظف ورئيس الشغل، الغيرة اللي هتلاقيها ما بين رضوى وصباح، والصراع اللي هتلاقيه ما بين الروبوتس زين وعزيز. كل ده غير الفساد اللي هتلاقيه موجود حتى في العالم الجديد. أنا النهاردة مش جاي أتكلم عن النظريات ولا المؤامرات البتروبيداجوجية اللي بتدور حواليها الأحداث. أكتر حاجة حابب أقولها عن المسلسل إن كعادة عمرو سمير عاطف ويوسف الشريف كل سنة بيقدموا لنا عمل بيحترم عقل المشاهد وفي نفس الوقت بيقدم له شيء ممتع. طبعا أي عمل جديد لازم يكون له اتهامات، زي إنه يكون مقتبس أو مسروق أو بيقلد عمل تاني سبقه. بالتأكيد، فهناك اتهامات للمسلسل بأن قصته مقتبسة من رواية يوتوبيا للكاتب الكبير دكتور أحمد خالد توفيق. لا بس الكلام ده مش سليم،
مش معنى ان قصة المسلسل بتتكلم عن المدينة اللي اسسها اصحاب النفوذ ورجال الاعمال الفاسدين ان كده يبقى فيه اقتباس، خاصة ان المسلسل احداثه مختلفة خالص عن الرواية. في فيلم اسمه سنو بيرستا واللي عن رواية بتغونس بيرسوناج، واللي اتمنى تكون نطقتها صح، ودي رواية فرنسية اتنشرت سنة 1982 واللي برضه بتتكلم عن نهاية العالم، وان نخبة اصحاب النفوذ ورجال الاعمال الفاسدين واللي كانوا مخبيين عن الناس ان في حياة افضل بره المكان اللي محبوسين فيه. هل كده معناه ان يوتوبيا الدكتور احمد خالد توفيق كانت مقتبسة منها؟ ألم تلاحظ وجود مشاهد مقتبسة من أفلام هوليوود التي تدور أحداثها في المستقبل؟ بصي، بالمنطق بتاعك ده افلام زي ذا ترمينيتور او اليتا باتل انجل او ارتفيشال انتليجنس، واللي بالمناسبة كلهم بيتكلموا عن الروبوتس والمستقبل وفيهم كتير مشترك، يبقى هما كمان سارقين من بعض بقى. وبعدين تعالي هنا، هو انت تتضايقي لو في مسلسل عندنا بيتقارن بشغل هوليوود؟ الحقيقة ان تيمة نهاية العالم بيتكتب عليها روايات وبيتعمل عليها افلام كتير ومختلفة، زي افلام الابطال الخارقين والافلام الحربية وافلام الفضاء. ملاحظتي الوحيدة واللي فضلت افكر فيها وما لقيتلهاش حل، يعني لو عزيز الروبوت مشاعره وردود افعاله ادمية بالشكل ده، فواضح ان الروبوتس وصلت لمرحلة متطورة جدا. طيب ليه زين الروبوت واللي صنعه عزيز بنفسه بارد اكتر في ردود افعاله الادمية؟ ولو اتكلمنا عن شخصيات زي صباح ورضوى، فالحقيقة كانوا مقنعين جدا في تعبيراتهم عن المشاعر المركبة، وده هتشوفه في حب رضوى لزين وغضبها من خيانته ليها، وفي نفس الوقت زعلها على موته. كمان الخلل النفسي اللي في شخصية صباح واللي قدرت فعلا سهر الصايغ تنقله للكاميرا. ونروح بقى للشخصيات الكوميدية زي مراد المحروقي وسعادة. الشخصيات كانت خفيفة جدا وقدرت تأدي دورها بشكل كويس، لكن عندي عتاب بسيط للفنان محمد لطفي، واللي لازم يضيف لأي دور بيقوم بيه لازمة يفضل يكررها طول المسلسل. فكرة اللازمات أنا شخصيا ما عنديش عليها أي اعتراض، بس زي ما في أدوار اللازمات بتخدمها بشكل كبير، في أدوار تانية ما بتحتاجش اللازمات دي وبيكفي فيها التقمص والمواقف الكوميدية. في مسلسل النهاية ما نقدرش نتجاهل أدوار الأطفال، وبالأخص الممثلة المصرية السورية نهال نور واللي قامت بدور رياد. مسلسل النهاية من إخراج ياسر سامي، واللي بالمناسبة هو مش بس المخرج، كمان ليه دور تاني وهو المنتج الفني، وده اللي أكيد اداله فرصة كبيرة في التعامل مع أغلب مواقف التصوير وإنه يقدر يشكلها حسب رؤيته كمخرج. تصوير مشاهد المسلسل الخارجية كان جميل جدا، واللي بالمناسبة اتصور في الأردن. اختيار المخرج لأماكن وزوايا التصوير كان مميز جدا، كمان يحسب له إنه قدر يحافظ على إيقاع الحلقات بالشكل اللي بيشد الجمهور ويضمن نسبة مشاهدات عالية. يمكن بدأت الأحداث تبقى أبطأ شوية في نهاية المسلسل، لكن قصة المسلسل قدرت تشفع له وتخليه برضه محافظ على نسبة المشاهدة بتاعته. باختصار، ياسر سامي كان مفاجأة رمضان في قيادته المسلسل ده، وطبيعي جدا إن المخرج يكون له مساحة كبيرة من التقدير، ده لأنه دايما بيتحمل مسؤولية الوحش قبل الحلو. ولو اتكلمنا عن المشاهد الداخلية لازم نتكلم عن الديكور، واللي صنع أماكن من المستقبل بطابع واقعي مميز، وأكيد ما نقدرش نتجاهل دور CGI في إضافة واقعية أكتر للمشاهد دي من خلال المؤثرات البصرية وكمان معهم المؤثرات الصوتية. حقيقي كل مدينة حصل فيها أحداث في المسلسل سواء في الحاضر أو المستقبل كان ليها طبيعة مختلفة، سواء في الديكور أو الأزياء أو حتى الكالر كوريكشن. ولما نقول إن ده أول مسلسل تلفزيوني من نوعية الخيال العلمي في المنطقة العربية، يبقى أول حاجة لازم نقولها شابوه لشركة الإنتاج. فكرة الخيال العلمي في مسلسل مصري أكيد ما كانش رهان سهل، والمجازفة أكيد نقطة محسوبة لشركة الإنتاج. مسلسل النهاية رغم إنه نهاية لكنه بداية لطفرة في صناعة المسلسلات والأفلام المصرية والعربية. ولو حابب تعرف اللي هيحصل من هنا ل 2120 يبقى لازم تعمل لايك وشير وسبسكرايب للقناة، وساعدنا نكبر محتوى القناة. شارك الفيديو مع أصحابك، وعاوزك تقولي في الكومنتات تحت إيه المسلسل أو الفيلم أو الأغنية اللي عايزنا نتكلم عنه. سلام.